المقادير: نسحقو 3 بيضات بحرارة الغرفة، 100 ملي حليب، 160 غرام سكر تراب، 50 ملي زيت، 50 غرام زبدة دايبة وباردة، عصير كعبة ليمون، مبشور كعبة ليمون، 250 غرام فرينة، كيس خميرة حلويات، كيس سكر vanillé ولا مغرفة صغيرة la vanille. اول حاجة نبدا بها نحط السكر تاعي ونزيد له مبشور كعبة ليمون وندخل السكر هذاك وال citron مع بعضهم، نخلطهم حتى نتحصل على ريحة مليحة خلاه كيف هكا صحباتي. نزيد له 3 بيضات ونطلع كلش بال batteur. لما عندكمش معليش طلعوها ب fouet برك، mais يخدموها مليح. بعد ما تغير اللون تاعها نزيدو لها رشه ملح وكيس سكر vanillé، رشه ملح، سكر vanillé ولا مغرفه صغيرة la vanille. حتى لما عندكمش مش لازم parce que citron déjà بزايد. ودرك نزيدو 50 ملي زيت، ها هي تجي اكثر من نص فنجان لما عندكمش ميزان. نزيدو 50 غرام الزبدة هذيك اللي ذوبناها وبردت bien sûr، ونزيد نطلع كلش مليح. زيد الحليب، وهنا بعد ما زدت عصير الليمون والحليب درك نطلع كلش مليح. ودرك باش نزيد الفرينة تاعي على دفعات، اهم حاجة نغربلوه. واخر حاجة نزيدها هي كيس خميره حلويات ونخلط كلش، نتحصلوا على هذا القوام. شوف، هذا هو القوام اللي نحتاجوه، c'est bon. دركا نحطها في moule مدهون بالزبده وندخلوها طيب. ودركا باش نفرغوها في ال moule تاعنا وندخلوها طيب. وبعد ما كملت فرغتها في ال moule نعدلها ونحط لها زبدة في الوسط بالطريقة هذه وندخلها تطيب في four مسخن من قبل على 180 درجة لمدة 30 35 دقيقة، كل واحد و le four تاعو.